السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء. كنظن الثامن عشر. نتمنى أنني ما نغلطش. الثامن عشر من دورة بوتستراب للمبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا كيفاش درنا المنيو، كيف قلنا المنيو اللي هادي باللوغو. ففي هاد الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع لي فورم اللي هما يعني واحد الحاجة اللي هي بسيطة، يعني ماشي. فممكن أننا يعني نصوبهم بسهولة. فغادي نشوف نحيدو هادي هادي. فقلنا غادي نشوفو لي فورم. فباش نزيدو واحد الفورم يعني كاين انك تزيدها يعني بطريقة اللي هي بسيطة، يعني بحال لي طاق كيف كتزيدهم يعني ب HTML. فكديكلاري الفورم ديالك اللي هي عادية. فالفرق اللي كاين يعني هو انه مثلا لي شون ديالك كتزيدهم في واحد الفورم جروب. الفورم جروب هو اللي كيجمع لك يعني لي جروب. فهو اللي كيجمع لنا يعني لي انبوتس ديالنا. فمثلا انا كنزيد واحد الكلاس اللي هي فورم جروب، من بعد كنزيد فيها الانبوت ديالي. مثلا غادي نزيد واحد لو شون، فكنقول انبوت كنعطيه واحد التكست اللي هو لواحد الكلاس اللي هي فورم كونترول اللي هي هادي. وهنايا نقدروا نزيدو مثلا لابل ديال التكست تاع مثلا ايميل. هنايا نعطيو ايميل يعني، ونزيدو واحد يعني نكوبي هذا نزيدوه كوليه. هنايا كاين ايميل، كاين باسورد، كاين هنا مو دو باس مثلا، وهنايا باسورد. فكنزيد يعني الفورم ديالي بهاد الطريقة هادي. ومن بعد ممكن انك تجي لهنايا وتزيد واحد البوطون، تعطيه واحد الكلاس بتا تزيدو بتا سكسس اللي هي هادي. وهنايا مثلا فاليدي. إلا جينا دابا اكتواليزينا هنايا، فيعني الفورم خدالنا يعني لاباج كاملة. فغنزيدو واحد الكلاس اللي هي ديف كلاس كونتينر، نديرو ديف كلاس رو، نديرو ديف كلاس بوان كول تيري ام تي تيري 6 بوان ام اكس اوتو. نزيدوها واحد ام تي اللي هو 4، وغادي نزيدو الفورم ديالنا في وسطها. فدابا ملي زدنا الفورم فغادي اكتواليزي نشوف شنو غيعطيني دابا. فهي الفورم ديالي هادي يعني كتزيدهم بطريقة بسيطة فقط. كتزيد غير الكلاس ديال البوتستراب الفورم باش كتمكنك من انك يعني الاخر يعني كدير واحد ديزاين، يعني كتعطيك واحد ديزاين اللي هو يعني احسن من الاخر، من انك تزيدها غير ب HTML عادي. فممكن انني نزيد الفورم يعني تكون في سطر واحد. فكنزيد واحد الكلاس الفورم ديالي كنسميها فورم تيري انلاين اللي هي الانلاين هادي. فإلا جينا اكتواليزينا فهي ولات انلاين، غير هو خصني نزيد لها هنايا يعني باش كلشي سطر واحد. نزيدو لها في الكولون. فهي دابا يعني شدت. تقدر تجي لهنايا لهنايا نزيدو واحد المارجين كلاس مارجين رايت، وكنعطيها مثلا 2. فواحد كتعني 4 البيكسل، 2 8 3 12 و4 16، كنظنو 5 كتعني 48 إلا بقيت عاقل. نجي كنعطي هداك المارجين باش كيولي واحد لاسباس بيناتهم هنايا.
فأنا غلطت، كان خصني نزيد هاد الكلاس هادي، يعني داخل ديجا عندي هنايا هادي، نزيدو هادي من هنا، نزيدوها هنايا، إلا جينا دابا اكتواليزينا فهما رجعولنا لي شون ديالنا كيف كانو من قبل، و الفورم ولات انلاين. فممكن انك يعني تزيد كما قلنا الفورم انلاين، ممكن انك يعني تزيد يعني قاع لاخر. شنو عندي هنا شي غلط في شي حاجة، تزيد قاع لي شون اللي كتعرف يعني اللي كاينين في لاخر في كيسميتو كاينين في لاخر في HTML. نزيد هنا اللابل تعطيها مثلا سيتي، هنايا نعطيوها فيل مثلا، ونقدرو نجيو لهنا ونزيدو واحد السيليكت تا هو نعطيوه كلاس فورم تيري كونترول. فورم كونترول هادي نجيو لهنايا ونعطيوه واحد الاوبشنز مثلا، ونعطيوه واحد الاوبشنز نزيدو فيهم مثلا فيل نعطيوهم كازا شي حاجة بحال هكدا فوا 3. لا ماشي هكدا، نعطيو اوبشن فوا 3 ديال لي زوبسيون، مثلا هنايا رابا، هنايا تازا، هنايا مثلا فاس. إلا جيت اكتواليزيت فغادي تعطيني هنايا فقط نحيد هاد الانلاين. فهاد الانلاين كتخدم غير الا بغيتي مثلا كان عندك لو سيت ديالك و بغيتي مثلا تقول للوتيليزاتور انه يعني يدير لانسكريبسيون في النيوزليتر ولا شي حاجة، تما فين كتلقى داك الفورم هاديك انلاين. نديرو لها 6 درنا اكتواليزي. فهادو هما يعني الاخر ديالنا. ممكن انك تزيد مثلا تشيك بوكس. فالتشيك بوكس كنزيدوها يعني بهاد الطريقة، كنديرو ديف بوان فورم و كنعطيوها تشيك بأننا غنزيدو تشيك بوكس، ومن بعد كنزيدو اللابل اللي كنعطيوها الكلاس اللي هي فورم تيري تشيك، و كنعطيوها مثلا اي حاجة تشيك تيري لابل هكذا. و هنايا في الوسط عاد نزيدو الانبوت اللي نعطيوها الكلاس فورم تشيك تيري انبوت. فهاديك الفورم تشيك لابل هادي الفورم تشيك انبوت هنايا، ونعطيوها هنايا في التيب ديالها تشيك بوكس. نديرو هنايا مثلا سوفونير دو موا ولا شي حاجة بحال هكدا، ريممبر مي. فإلا جينا اكتواليزينا فغادي تعطينا هنايا التشيك بوكس ديالنا. ممكن انك تزيد قاع يعني لي شون اللي كتعرف في HTML، فممكن انك تزيدهم هنايا. ممكن انك تجي لهنا تزيد حتى البليس هولدر هنايا مثلا نعطيو ايميل. فإلا جينا لهنايا درنا اكتواليزي غادي تعطينا ايميل هنايا مثلا هادي فيل. نقدرو نجيو نزيدو مود باس حتى هو نزيدوه هنايا وهنايا، هنايا هاديك اللابل هنايا، نجيو لهنايا ونزيدو مود باس هكذا. فإلا جيت درت اكتواليزي فهي عندي هنا مود باس، هنا ايميل، هنا. فهادو هما يعني الفورمولير، يعني ممكن انك تزيدهم بطريقة اللي هي بسيطة. فغادي نتوقفو هنايا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع مازال ما عرفتش بالضبط شنو غادي نشوف. عاد كنفكر نشوف الدوكيومونطاسيون. المهم غنشوف الدوكيومونطاسيون في الجزء الجاي غنقولك شنو غنديرو. فنشوفو في الجزء القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.